متحمسة بهذا الفيديو، في حيوان جديد انضم لعائلتنا. يعني تخيلوا هذا الحيوان كان بدي اياه من زمان وهلا صار عندي. وبالبداية انعمل لي مفاجأة الي، بس كمان مفاجأة لكم لاني رح صير صور لكم معه اكثر. رح فرجيكم فيديو وتفهموا شو قصدي. يلا. لا لا مستحيل، لا جبت لي حيوان، هاي بتصير 5 دقائق. شو هالكبروني العيون هيك بتصير نام حدا هيك وهي هيك تلفني. يا الله ترن، شوفوا لي الجمال، شوفوا لي الحلاوة، تقبريني ما ألذك. تعوا تعوا شوفوا الجمال، شوفوا شوفوا، تعوا فرجينا وشك الحلو يا روحي انتي، يا روحي يا حلوة. يلا قد ايه من زمان بدي يكون عندي هيك حية. هي لساتها صغيرة، لسه عمرها سنة ونص. شوفوا لي هالجمال، شوفوا لي الحلاوة، هي يقبرني ما أحلاكي. ليكو لونها بشل بجنن، هذا اللون بنسميه لون البنانة. ليكو ما أحلاها، كل ما تكبر بيتغير لونها شوي. ليكو هلأ شو بدنا نعمل لها؟ علاء طبعا بعد ما جاب لي هي المفاجأة، هو فاجأني، هي ثاني حيوان يفاجئ، مو ثاني حيوان، هي ثاني أحلى مفاجأة بيفاجئني فيها بالحيوانات. أول شي جاب لي وردة، وهلأ جاب لي الحية هاي لسه ما لقينا لها اسم. وهلأ أحلى فقرة بدنا نزبط لها بيتها للحية. طبعا علاء مو بس جاب لي الحية، جاب لي كل أغراضها. أنا شو هلأ بس بدي طبقهم وخالصين، بس الموضوع شكله صعب فبدي مساعدة إلا. إلا كم تعي، إلا رح تساعدني. إلا أول شي لازم نشيل كل الأغراض. يا سلام، شيلي يا لهي يا وش تقيل، شكله جايب لي أكبر بيت بالمحل. هلأ بدنا نمسح ونعقم من جوا، أكيد أهم خطوة التعقيم. وهلأ الخطوة الثانية. أوبا، هلأ بدنا نفرش لها الأرض بالخشب. يلا هلا بعد ما فرشنا لها الارض صار وقت نحط لها ديكور. وعنا هون لابوبو بدي احط لها مشان تتسلى يعني تلعب. في عنا كم لابوبو هون كل الانواع. لا لا اكيد عم بمزح، تخيلوا. اوعى اذا عندكم حيه تحطوا لها هيك اشياء، ما بيصير لانه الحية ما بتعرف تيجي بتبلعهم. تخيلوا تيجي تبلع اللابوبو بتروح فيها، فاكيد لا بدنا نحط لها شغلات ثانية. ترن عندي شيء يليق فيها، هذا جذع شجرة مشان هيك تصير تمشي عليه هون وكذا، بتكيف بكره. هذا يعتبر صحن يعني مشان تشرب فيه مي. okay هيك مكانه تمام. الا تعي اعطيني مي. هلا نعبي لها مي، لا سخن ولا بارد، دافي عادي. هيك تمام. okay خالصين. هلا وقت نسكر لانه خلصنا كل شيء. صار دور ركب لها حصيرة تدفئة، لانه الحية اجباري بدها تعيش بمكان يكون دافي بحرارة معينة. وهيك هيك بنكون خلصنا كل البيت. طبعا لسه باقي هيك تفاصيل صغيرة مثل ميزان حرارة مشان نقيس حرارته دائما لأنه هالموضوع كتير مهم، وكمان بيت صغير مشان تتخبى فيه الحية لأنه الحياة كتير بيحبوا يتخبوا. وهلا بدنا ناخذ البيت للمكان اللي أنا already اخترت لها إياه. يلا إلا ساعديني. أوبا تعي. أوبا هيك تمام ممتاز. المكان كمان كثير حلو لايق فيها. يا روحي جبت لكم اياها تشوفوها شوي ونلعب معها قبل ما احطها ببيتها. يقبروني العيون الحلوين. اعطيني بوسه، اعطيني بوسه، اعطيني بوسه. يا روحي ما احلاكي. تعالوا تعالوا نشوف اذا بدنا نحطها على العشب شو ممكن تعمل. تعالوا. الحياة بتحب تعيش كثير بأماكن تكون دافية، إن هي بالمكان الطبيعي اللي بتعيش فيه لازم تكون درجة الحرارة على الأقل بين 25 لل 35 إذا المكان لازم يكون كثير دافي. ليكو ليكو الطول ما شاء الله، هي ولساتها صغيرة. تخيلوا انه طول هي الحية بيوصل لطول باص تقريبا ل6 امتار. يا لطيف، متخيلين بكره بس تكبر؟ يا الله شو متحمسة بكره هيك تكبر ونقعد نلعب سوا. يا سلام. بس هلا انت شو رأيك؟ ما حاج لعب؟ ما حاج لعب؟ تعوا تعوا فرجيكم شغلة. تعوا، شايفين عيونها في عليهم هيك مثل غلاف او قشره، هي يعني بدايه انه بدها تغير جلدها. هلا بس بدي احطها ببيتها، بدي اتركها تقريبا اسبوع، ممكن تطول اسبوعين، ما اقرب عليها لانه بتكون بدها تغير جلدها. هلا صار وقت اخذها على بيتها. جاهزه؟ شوف ردة فعلها، اكيد رح تنبسط كثير. يلا. تعي لك. ترن! ليك البيت الحلو شو عملت لك اياه. تعي شوفي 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 شوفي. اوبا، هذا بيتك الجديد. يلا تعي فوتي لقلك. امتى بدك تكبري وتصيري ضخمة؟ يا لطيف شو متحمسة لما هيك شوفها ضخمة. بتعرفوا انه هي رح تعيش معي لختير، لانه هي النوع من الافاعي اللي بتعيش 20 25 سنة، في منهم عاشوا 28 سنة، ف رح تتربي مع اولادي. نتربى كلياتنا سوا. ما احلاكي. ادي مو بس انا حبيتها وهي حبتني كثير. شو نختار لك اسم؟ شو؟ بحير الموضوع كتير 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 بحير. ليكو شكلها لازم تختاروا معي اسم إلها، لازم. بتعرفوا شو؟ أنا رح أسألكم على السناب مشان نختار لإلها اسم سوا، وإذا نقيت اسم لإلها من التعليقات فالاسم يلي نقيته رح أعطيه هدية. رح أترك لكم سنابي هون هون هون، امشي مكان، ضيفوني كلكم سناب. هلا انت امورك كلها تمام، باقي لك بس هون نحط لك ضوء وباقي الاغراض بكره بيوصلوا، ما تزعلي. ايه يلا كملي لعب، كملي استكشاف ببيتك. اهلا. وهيك بنكون خلصنا الفيديو لليوم. انا كثير انبسطت اني صورت لكم هذا الفيديو، ويا لطيف شو جايتكم فيديوهات. تخيلوا هلا في عنا ساشا ونوغا ووردة والحية، انتم متخيلين؟ كثير متحمسة للفيديوهات الجاية. هلا اذا حبيتوا هذا الفيديو ما تنسوا تحطوا لي like وتشتركوا بالقناة اذا ما كنتم مشتركين، وكمان تفعلوا الجرس مشان توصلكم كل الفيديوهات. وهلا اذا حابين تشوفوا يومياتي وشو بعمل مع الحيوانات بشكل عام كلياتهم، فيكم تتابعوني على حسابات رح اترك لكم اياها تحت بصندوق الوصف. وهلا بحبكم كثير وبشوفكم الفيديو الجاي. Bye.